أهلا وسهلا بكم في قناة جمال بينو. زوجة تبون تخلق الحدث خارج الجزائر. سافرت زوجة تبون إلى فرنسا من أجل تغيير الجو، لكن بعدما طلب منها زوجها تبون العودة اعترضت، بل قامت بقطع الخط الهاتفي في وجهه. وهذا ما دفع الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إلى إدخال المخابرات الفرنسية في الموضوع، بحيث تم ترحيلها إلى الجزائر غصبا عنها. وهنا نقف ونسأل: ما هي الأسباب التي دفعت زوجة تبون لرفض العودة للجزائر ولأحضان زوجها الرئيس الجزائري؟ هل وجدت من يطعم أنوثتها عكس ما يفعله زوجها؟ فهو لا يهوى فراش الزوجية. كما أن إحدى المجلات الشهيرة في فرنسا تحدثت عن هذا الموضوع، لكنها كذبته في عددها الموالي بسبب دفع تبون لأموال كثيرة لتلك المجلة لتغيير ما نشرته وتكذيبه. أهلا وسهلا بكم في قناة جمال بينو. زوجة تبون تخلق الحدث خارج الجزائر. سافرت زوجة تبون إلى فرنسا من أجل تغيير الجو، لكن بعدما طلب منها زوجها تبون العودة اعترضت، بل قامت بقطع الخط الهاتفي في وجهه. وهذا ما دفع الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إلى إدخال المخابرات الفرنسية في الموضوع، بحيث تم ترحيلها إلى الجزائر غصبا عنها. وهنا نقف ونسأل: ما هي الأسباب التي دفعت زوجة تبون لرفض العودة للجزائر ولأحضان زوجها الرئيس الجزائري؟ هل وجدت من يطعم أنوثتها عكس ما يفعله زوجها؟ فهو لا يهوى فراش الزوجية. كما أن إحدى المجلات الشهيرة في فرنسا تحدثت عن هذا الموضوع، لكنها كذبته في عددها الموالي بسبب دفع تبون لأموال كثيرة لتلك المجلة لتغيير ما نشرته وتكذيبه. أهلا وسهلا بكم في قناة جمال بينو. زوجة تبون تخلق الحدث خارج الجزائر. سافرت زوجة تبون إلى فرنسا من أجل تغيير الجو، لكن بعدما طلب منها زوجها تبون العودة اعترضت، بل قامت بقطع الخط الهاتفي في وجهه. وهذا ما دفع الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إلى إدخال المخابرات الفرنسية في الموضوع، بحيث تم ترحيلها إلى الجزائر غصبا عنها. وهنا نقف ونسأل: ما هي الأسباب التي دفعت زوجة تبون لرفض العودة للجزائر ولأحضان زوجها الرئيس الجزائري؟ هل وجدت من يطعم أنوثتها عكس ما يفعله زوجها؟ فهو لا يهوى فراش الزوجية. كما أن إحدى المجلات الشهيرة في فرنسا تحدثت عن هذا الموضوع، لكنها كذبته في عددها الموالي بسبب دفع تبون لأموال كثيرة لتلك المجلة لتغيير ما نشرته وتكذيبه.